الاربع يوم جديد، بسم الله الرحمن الرحيم. اول فلوج بعد زياده البنزين، بقالنا كده تقريبا داخلين في حوالي سكه ال 20 يوم. سكه ال 20 يوم ما عملتلكوش فلوج جديد، او ما نقلتكش تجربه من الشارع بعد زياده البنزين، لان انا مش محتاج انقل لك التجربه، هي التجربه باينه اصلا. انقل لك ايه بالله عليك؟ يعني انت قول لي انقل لك ايه؟ ما انت كده كده في الشارع وشايف الاسعار، فانا ما رضيتش احبطك وانكد عليك واقول لك ان الدنيا زي الزفت. اه والله العظيم. طيب احنا النهارده هنطبق يوم عملي على كلام الشركات اللي قالت. شركه قالت لك زياده 6%، وشركه تانية قالت لك زياده 11%. طيب على ارض الواقع مفيش الكلام ده، عشان برضو ابقى واقعي معاك. النهارده الاربع، حبيت اصور لك الاربع عشان نشوف برضو ايه، اهو يوم في وسط الاسبوع مش ويك اند. فعلى ارض الواقع مفيش زيادات، لكن خلونا نشوف ايه الطريقه اللي احنا ممكن نشتغل بيها، وممكن الى حد ما نكسب منها وما نخسرش. فلو انت جديد في مجال النقل الذكي، اخبط اللايك والكومنت الجديد، الكومنت الجميل قصدي، وتابع الفلوج لحد الاخر عشان اعيشك يوم في حياه كابتن وهو مرمي في الشارع، في الاسعار البخس اللي احنا شايفينها، وفي الخساره اللي كلنا فيها. كلنا بنخسر، خلينا بس ايه واقعيين. طيب دلوقتي مبدئيا انا كنت بخرج من الجيزه للتجمع بمشوار مش اقل من 200 جنيه، 220. طبعا من بعد زياده البنزين مفيش الكلام ده، عشان ابقى صريح معاك. مفيش ال 200 دي ما بتشوفهاش في الجيزه وانا في قلب الجيزه، ما بشوفهاش. طب دلوقتي الساعه 3 ونص، انا لسه نازل اهو، لسه خارج من الجراج الساعه 3 ونص. تمام. فانا لو قعدت استنيت المشوار ابو 200 جنيه مش هطلع من الجيزه. فانا هعمل كالتالي: يا اما اخد حاجه تنزلني المعادي، زهراء المعادي او مقطم، ومن المقطم اروح التجمع، او لا اما اخد حاجه للتجمع دايركت، بس الحاجه دي هتبقى في حدود ال 170. ده لو جابت 180 بخساره، بس هو ده المتاح، عشان ما نقعدش بس نسرح ايه بخيالنا. ولا انا مش هاخد الا مشوار طويل الكيلو فيه ب 15 جنيه، مفيش الكلام ده الا في وقت الريت، الا في وقت الذروه ممكن تاخد مشوار حلو، لكن انا دلوقتي مش وقت ريت ومش وقت ذروه. فهنا لازم تشغل دماغك وتتدارك الموقف. فاحنا هنا هنقف لحد ما ربنا يكرمنا باي حاجه ان شاء الله، وارجع لكم مع اول ريكويست. اهم حاجه اذكر الله وصلي على النبي. بسم الله. اول ريكوست كده 29 كيلو، ده كده اول مشوار طويل. انا شغلي مشوارين طوال في اليوم، ما بزودش. بعد كده بقى 7 8 2 1، ما بزودش غير هما مشوارين طوال في اليوم. اول مشوار طويل 29 كيلو ب 202، مش احسن حاجه، بس في الوقت الحالي اللي انا نازل فيه اصلا ما فيش شغل، والبرامج ما بترنش. انا فاتح 3 برامج، فاطلع بيه كده واستفتح واقول بسم الله الرحمن الرحيم. حتى لو مشوار طويل معاك بخساره في يوم، لو مشوار واحد بخساره، هتيجي في اخر اليوم هتلاقيه سند معاك، لم معاك. لما تاخد المشوار الطويل ده، ابتدي لم نفسك في كام مشوار صغير هيظبط معاك المشوار الطويل. خلي بالك، بديك معلومات من دهب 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 دهب. فانا احسن لي اطلع من الوقت دوت كده من هنا، لان هنا بص انا في قلب الجيزه والله العظيم ما في شغل. الساعه دلوقتي داخل 4 الا تلت، بقى لي بالظبط ربع ساعه واقف، الحمد لله يعني. فنمشي دنيتنا وما نقعدش ايه نتلكك. خد مشوار طويل بخساره بس يوديك مكان انت عايز تروح. انا ده موديني تقريبا ديستريكت 5، ديستريكت 5. فبالنسبه لي حلو. انا كده كده عايز اروح التجمع، بقى ما بيني وما بين التجمع ما فيش 7 8 كيلو. زي ما قلت لك المشوار كان رايح ديستريكت 5، انا دلوقتي في ديستريكت 5. لازم اهم حاجه تبقى عارف انت رايح فين، يعني اوبر بالذات ما بيجيبلكش المكان اللي انت رايح، اوبر بيجيب لك منطقه، اسم منطقه معاك سي دي وين درايفر، فاهمني؟ فانا 28 كيلو ولا 29 كيلو اسم تورا، يبقى رايح فين؟ رايح ديستريكت 5، محفوظه خلاص. دلوقتي انا لسه منزل العميل، الدائري كان زحمه جدا، بس عشان لو حد بس دخل ايه عاش الدور بس وقال لي ايه ده، هو انت واخد مش عارف المشوار في 20 ساعه
الدنيا كان واقف وقفتين 3 حلوه يعني. صورت لك جزء من الوقفه عشان انا عارف الناس اللي بتحب ايه تخش تجيب لك ايه اللقطات، الناس بتوع اللقطات. المهم دلوقتي انا في اهو في المول، نزلت العميل لقيت اوبر ما عليهاش حاجه، فتحت ديدي جالي علامه من مشوار راح تقريبا عند بوينت 90، قريب من بوينت 90. العميل كان حاطط هو 14 كيلو بالظبط، مش عارف العميل كان حاطط 75 80 جنيه حاجه زي كده يعني. اديته اعلى حاجه، انا ما زودتش عليه يعني، اعلى حاجه كان محطوط 112، اديته 112 وقبل. فانا دلوقتي في طريقي، بص ما هو لازم بقى تعود نفسك كده في الشغل اللي فيه مزايدات. زود على العميل يا باشا، قبل ما قبلش خلاص، انا بعمل كده، انا بزود والله. هو قبل ماشي، ما قبلش خلاص انا مش خسران حاجه. ما تب... ما يعني ما فاهم. اوعى. بص يا حبيب قلبي، انا وصلت العميل خلاص، انا في 90 الجنوب، اروح بس البنزينه. المشوار اللي انا خدته من ديستريكت 5 في ديدي هو مشوار بخساره، وانا عارف اللي هو بخساره. يعني انا صافي لي تقريبا حوالي 93 جنيه في 14 كيلو. يعني برضك ايه، قول ادي لا يعني مشوار خسران ماشي. انا واخده بخساره ليه؟ انا لو قعدت في ديستريكت 5 في الوقت ده مش هلاقي حاجه تطلعني التجمع، فاهمني؟ مش هلاقي حاجه تطلعني التجمع. فهنا دي خساره مشروعه. ايه؟ في حاجه اسمها في حاجه اسمها خساره مشروعه، وفي حاجه اسمها خساره مقبوله، وفي حاجه اسمها خساره انك تخسر. فاهم ازاي؟ يعني مثلا ما تجيش في وقت ريت تاخد لي مشوار بخساره. عود نفسك على كده، لازم تقيم الامور، ولازم تقيم الشغل. امتى تاخد مشوار بخساره؟ لما تكون في حته وعايز تروح حته، فالمشوار ده جالك. طب انا المشوار ده كان جاي اصلا ب 75 جنيه ولا ب 80 جنيه، انا اديت لي العميل 112 جنيه، تمام؟ فهنا انا عايز اوصله لك، مش اول ما الريكوست يجي لك، والله العظيم في ناس ما بتلحق ولا ما بتلحقش اصلا تبص على العنوان. ليه بقى ما بتلحقش تبص على العنوان؟ لان في دي العناوين بالانجليزي، ففي ناس معلش مش غلط فيهم والله، بس التعليم مش قد كده في الانجليزي، فاللي هو بمجرد ما بيشوف السعر انا هاخده. طب هقول لك حاجه، حل بسيط قوي تحل بيه الحوار ده في ديدي بالذات، لان ديدي بالذات اللي يجيب لك العنوان بالانجليزي، وين درايفر تقريبا. بص على الخريطه، اول ما يجي لك مشوار في ديدي كبر في الخريطه وشوف اخر نقطه فين، هتعرف مسار الرحله وهتعرف اتجاه الطريق. ما تقبلش وخلاص، علي يا عم على العميل يا حبيب قلبي، علي على العميل. العميل وافق ما وافقش خلاص انت مش خسران حاجه. لكن مش معنى اللي هو والله العظيم 3 انا بقعد ارخم على العملاء. هيبعت لي مثلا مشوار خسران ماشي، انا ما بختارش اي شويز من اللي موجود، اديله اعلى، يبعت لي تاني او مديله اعلى. ما هو عايز يركب برقم معين، انا بقى برخم، انا عايز اوصل له رساله. خلي بالك هي مش رخامه، بس انا عايز اوصل له رساله. انا بوصل له رساله اللي انت بعته دوت ده مش سعر عادل، ما يرضيش ربنا، فانا بديك السعر العادل عشان انت تشوفه حتى لو انت ما قبلتش بيه. فاهم حاجه؟ لازم تبين للعميل اللي انت بترفع عليه التسعيره وبتزود عليه التسعيره عشان يعرف. الريكوست الثاني في اوبر، الله اكبر، الله العظيم بسم الله، 6 كيلو 63 جنيه، يعني الكيلو ب 10 جنيه. نبتدي بقى نلم حالنا ونلم نفسنا بقى ايه في المشاوير الصغيره عشان نعوض الخسائر. فهنا انا من هذه اللحظه، لا اله الا الله ما بزداد تمس وتمس محمد رسول الله فضيله ابو رسول الله محمد الذي وعدت انك لا تولى في المعاد. انا من هذه اللحظه مشاوير صغيره اعوض بيها الخساره اللي انا خسرتها، من ضمنها الخساره المشروعه. ركز خلي بالك، لان الشغل في اوبر على الساعه 10 بيموت تماما، بيموت يعني. فلازم نلم نفسنا قبل الساعه 10 عشان بعد كده ناخد مشوار بخساره نروح بيه، او ممكن يبقى مشوار كسبان عادي، ما تعرفش الدنيا فيها ايه يعني، ربك بيرزق والله. يعني انا مثلا امبارح الثلاث لا الثلاث مع ان كانت الدنيا نايمه شويه، بص يا جدعان المنظر خرافه، لازم خرافه. الدنيا امبارح كانت مريحه شويه، بس انا الحمد لله انا ربنا رضاني. يعني كنت اول مره من بعد زياده البنزين امسك رقم امبارح مع ان الدنيا مريحه، بس عشان كنت بسند بديدي. انا دلوقتي بقيت اسند بديدي على فكره، انا دلوقتي بقيت اسند بديدي يا معلم، بشتري ال 8% واعمل لي بقى بيها مشوارين 3 كده يعني. طبعا يا جماعه انا وصلت العميل اللي معايا كان نازل عند بوابه 6 الرحاب. طبعا هناك عند الرحاب الوقفه صعبه جدا، ولو جالك ريكوستات بنسبه 90% بيبقوا من جوه الرحاب.
فانا طبعا بنزل العميل على طول وما بوقفش، لان هناك في مرور وفي كل حاجه ما بتعرفش تقف، وبمشي بقى فاهم، باجي بقى اخش هنا التجمع عادي، بمشي فاضي فاهم، مفيش اي مشكله، ما عنديش اي مشكله. لكن ما افضلش واقف في حته انا عارف ان انا ايه يعني، نادر قوي لو خدت منها مشوار من بره البوابه، نادر. خلي بالك لازم تبقى مشغل دماغك وعارف الاماكن اللي انت ممكن تاخد منها رحله والاماكن اللي ممكن ما تاخدش. التجمع اصلا بقى زحمه، بص التجمع كله زحمه، بص الزحمه، كل حته في التجمع زحمه حرفيا. انا مش عارف في ايه، انا لو كنت باجي اشتغل في التجمع عشان الروقان بس هي المدارس كده بصراحه. بص 43 كيلو، قول 45 كيلو بكام بقى؟ ب 228 جنيه، ب 228 جنيه على اوبر. حلوه الزياده ال 6%. طيب انا دلوقتي اللي هو من 4 ل 6 ومن 10 ونص ل 12 بالليل، ده الوقت الحلو اللي انت ممكن تاخد فيه ريت، وبتلاقي الريكوستات ايه ورا بعض في ديدي. انا بقول لك لان انا اشتغلت امبارح وشفت الاوقات دي، ديدي بتجيب لك ريكوستات حلوه قوي في الاوقات دي وبتيجي بريت. اوبر تقريبا الريت فيه انتهى خلاص، شكرا، مفيش ريت في اوبر نادرا بقى، انت وحظك. ولو جاب لك ريكوست بريت ما بيبقاش اصلا ريت، بيبقى ريت كداب. بص دي 5 كيلو ب 50 جنيه، يعني كيلو ب 10 جنيه، يلا ناخده. تعال، هو الرادار ممكن يجي وممكن ما يجيش، ما جاش مفيش اي مشكله، مفيش اي مشكله عادي. هرجع لك مع الريكوست التالت. سلام. المشوار التالت في اوبر، ركز، الساعه دلوقتي 6 تمام. ثواني بس ارد على العميل. الو مساء الخير، اتفضلي. عند كشري التحرير، طيب تمام ماشي، دقيقتين بالظبط واكون عندك ان شاء الله. ماشي مع السلامه. ده الريكوست التالت في اوبر. خلي بالك انا نازل من الساعه 3 دلوقتي الساعه 6 تمام. آه يعني في شغل، مش هقول لك ما فيش شغل، بس المشاوير كلها ب 5 جنيه في اوبر وعلى ديدي، عشان ما فيش كمان النسبه، مش شاري النسبه. فب 5 جنيه مش هتجيب بقى معايا كده، يبقى انا ايه، خلاص انا كده دوست في الخساره، فاهمني. فانا دلوقتي خدت الريكوست، الريكوست دوت يا سيدي بتاع كيلو او 2 كيلو ب 46 جنيه. انا بقى عايز العب فاهم على المشاوير دي، لان المشاوير دي هي اللي هتظبط معايا اليوم. يعني حرفيا المشوار ما كملش كيلو، والله العظيم ما كملش كيلو دوت، يعني اقل من كيلو، يعني ميكسيمم قوي في الوقت دقيقه، واخده في 6 دقايق. دخلت البطيء، البطيء واقف واقفه، اجرك الله اجرك الله، ايه ده 6 دقايق واقف في البطيء؟ لا مرار هنا عند سيراميكا كليوباترا، البطيء ده بيبقى عربيات يمين وشمال وعربيات بتركن وحاجه زفت بصراحه، يعني شو ما يخش دي اخده في 6 دقايق. المهم ما علينا، انا لسه كل ده 3 مشاوير في اوبر، يعني يعتبر لحد دلوقتي ما اشتغلتش. المهم كنت قاعد يا جماعه كده بقلب على الفيس، ظهر لي فيديو الناس اللي هم كانوا عاملين المقاطعه. فواحد مطلع جايب حاطط هو بيتكلم يعني، فحاطط فيديو لواحد بيتكلم عن واحد كان ضد المقاطعه وهو بيكلمه. لا يعني فضايح فضايح، انا مش متخيل الموقف بصراحه، يعني انا مش متخيل الموقف. الراجل بيقول له بيقول له دوس على ديدي قوي، ولما تدوس على ديدي، ديدي هتكلمك وهتقول لك انت معانا يعني، وايه معنى صح يعني انت تشتغل مع ديدي وديدي تديله فلوس، فاهم. دول الناس اللي كانوا بيحبطوا المقاطعه، اللي هو بيقول لك المقاطعه اصلا احنا جربناها الراجل فضحه وطلع له سكرينات وطلع له رسائل. لا موضوع بجد صعب، يعني فعلا الناس دي بتضحك على الناس، يعني الناس اللي هم عاملين فيها بتوع ربنا وقال الله وقال الرسول، والاستاذ التاني بتاع اندرايفر برضه نفس الكلام. زي ما احنا قلنا لما كنا بنطلع نتكلم زعلوا، تقولوا لا اصل الناس دي، انا بص ماليش ان انا اذكر اسامي وماليش ان انا اتكلم على حد، في الاول وفي الاخر كل واحد حر يعمل اللي هو عايز يعمله، كل واحد حر، الناس دي كبيره والناس دي عقل. المشوار الرابع في اوبر 6 كيلو ونص ب 50 جنيه او ب 52 جنيه. 6 كيلو ونص
52 جنيه. بص انا بعد كده هحسبها لك ازاي. يعني مثلا مشوار 5 كيلو المفروض ب 50 جنيه، انا خدته ب 40 مثلا، بديك مثال، خدته ب 40 جنيه، اقول لك انا المشوار ده خسران فيه 10 جنيه. المشوار ده 6 كيلو واخده انا ب 52، انا المشوار ده خسران فيه 2 وكام، خسران فيه 8 جنيه. هجيب لك توتال بقى، مش هقعد احسبها لك بالكيلو، فاهم؟ يعني مثلا انا حطيت مثلا رينج لسعر الكيلو بتاعي 10 جنيه خلاص، وانا خسران. فنحاول بقى نعوض بالبونص، نحاول ايه. سلام طبعا كده. قلت انت هتكمل وتسيب. لا لا الكود كام؟ 6 4 1 2. جديد الموضوع ده. الموضوع ده جديد؟ ده كود تعريفي للرحله بس، عشان في ناس بتركب غلط وكده الكابتن المميز بس هو اللي بيفعله. بص الزياده بتاعت ديدي، شفت؟ مش عارف ما شفتهاش. الزياده ال 11% هو بيجيب لك مشوار ب 32 جنيه بالنسبه بتاعتهم. يعني النسبه بتاعتهم هم هياخد له مثلا سكه ال 3 جنيه او 4 جنيه، انت تاخد لك 27 28. مش حلوه طبعا، مش حلوه. 44 كيلو وما بين العميل 3 كيلو ب 285، ف 4 مش حلوه. هي دي الزيادات اللي دي قالت لك انا زودت 11%. مفيش منه الكلام ده اهو. بص تقريبا ادنى مشوار في ديدي ب 32 جنيه ونص بالعموله. ادنى مشوار في ديدي، طبعا الارقام دي انقرضت يا ديدي، فعشان كده بقول لك لازم تشتري العموله اللي هي 8%، هتظبط معاك. بص انا كنت واقف عند الجامعه الالمانيه، رحت جبت شاي وكده وقلت اقف بقى، قلت مش هتحرك، فالحمد لله جالي ريكويست 4 كيلو ونص ب 50 جنيه. 4 كيلو ونص ب 50 جنيه. عايزين نعوض الخسائر، مفيش شغل، ده خامس مشوار في اوبر، الساعه دلوقتي كام؟ 7. في شغل، لا مش هكدب، هو في شغل بس الشغل يعني كيلو ب 5 جنيه. بصراحه انا لو خدت كيلو ب 5 جنيه هبقى متضايق قوي يعني خلاص انا خدت مشوار بخساره في اوبر وخدت مشوار بخساره في ديدي، فخلاص هو حلو قوي كده، هي كده اتعشت، والله بجد اتعشت. والله يا جماعه انا ليا رجاء وطلب بسيط. قطعوا يا جماعه، قطعوا اللي انتوا شايفينه ضدكم وضد مصلحتكم، قطعوه. لو عاملين متابعه لحد ضدكم الغوا المتابعه. الناس كلها اتكشفت، الناس كلها بانت على حقيقتها. محدش بيعمل لصالح حد، محدش بيعمل لصالحك. انت بطل تبقى دل لحد، بطل تقعد تطبل لحد. في الاول وفي الاخر انت الضحيه، هو بيكسب ويلم القرشينات وانت الضحيه، انت اللي بيضحك عليك. خلي عندك ذره كرامه، خلي عندك ذره كرامه، مش هقول لك تاني اكتر من كده. طبعا يا جماعه انا كده وصلت العميل اللي معايا، بس المشوار زاد معايا 2 كيلو ونص، واوبر ما زودتش ومش هتزود ومش هخش اكلمهم، هم مش هيزودوا انا عارف. ليه زاد معايا 2 كيلو ونص؟ لان انا المفروض اول ما خدتها من عند بوابه الجامعه الالمانيه مشيت كده وخدت يمين، اول يمين على طول بعد البوابه وطلعت، باخد يمين تاني وبفضل اكمل على طول، بيقابلك الصينيه اللي هي بتنزلك على فاطمه الشرباطي. قافلين الصينيه بالاتجاهين، خدتها عكس، قلت اروح اعدي من الناحيه التانيه لقيتها مقفوله، قمت راجع تاني. قلت خلاص الملف اللي عند بوابه 6، هروح للملف اللي عند بوابه 6 مقفول. لف بقى من قدام بقى قوي بقى، يعني لف بقى وارجع كل ده تاني. بجد عمال صيانه غريبه في التجمع. يعني انت قافل الملف سيب التاني شغال. بسم الله ما شاء الله، جاب عربيه نيسان. ما هو جاب عربيه نيسان منين؟ من شغل النقل الذكي؟ لا طبعا، من الشركات، من اندرايفر بالذات، عشان تتواصل معاك، عشان يتعاقدوا معايا عشان ابيع المقاطعه، وانا عمري ما هبيع المقاطعه ولا الناس. اسمعوا، اسمع مني، انا عارف انا بقول لك ايه، اورز عليهم تمام. يا اسطى هيتصلوا بيك ويقول لك عايزين يبقى في تعاون بيننا ومش تعاون بيننا، هيقولوا لك سكتوا ده. يعني هم خفاف عن اندرايف على فكره. اندرايف على قد كده طول الارض بيشتم فيها وهي مفسيه دماغها. دي ما بتحبش حد يجيب سيرتها، فاهم؟ يعني تقرص على دي شويه هتلاقيهم جابوا نمرتك وتواصلوا معاك، ساعتها هتبقى مرتزقه برضه. خدت مشوار دلوقتي من مكاني، نزلت العميل وفضلت واقف، والله الدنيا مريحه اصلا. خدت مشوار كيلو او اقل من كيلو ب 42 جنيه. العميل اصلا قريب مني 400 متر، وهو رايح 800 متر، يعني قول كيلو ب 42 جنيه. مشي الدنيا ولم فلوسك يا حاج صابر، لم فلوسك يا حاج صابر.
انا وصلت العميل اللي كان معايا، انا قلت لك المشوار مش مكمل كيلو تمام، وانا في الطريق قالت لي انا ممكن اكمل معاك لحد مسجد الحمد احط لك نقطه. قلت لها طب ايه لما نوصل حطي نقطه. وصلت وكده قمت انا قافل الرحله وقلت لها اطلبي رحله تاني. ليه؟ لان انا عايز احرق مشاوير. وفي نفس الوقت هي لو كانت حطت لي نقطه تاني، يعني المشوار كان جاي لي ب 43 يوم، مع اوبر كانت هتديهوني تاني مع النقطه الزياده دي، كانت هتحط لي 5 جنيه 7 جنيه، يعني المشوار يقفل معايا 50 52 جنيه. انا خدت في المشوار الاولاني 45 وخدت في المشوار الثاني 4 كيلو ب 42 جنيه، يعني توتال المشوار 85 87 جنيه في 5 كيلو. لازم دماغك تبقى شغاله. وخلي بالك برضو عشان ابقى صريح معاك، اوبر في بعض الاحوال بتبقى في حاجات كده الخوارزميات يقول لك ده تحايل على القانون. خلي بالك يعني القانون ايه؟ تحايل على اوبر، فاهم؟ خلي بالك. فاللي انت واخد نفس العميل ورا بعض، بس هي ساعات بتحصل معايا كتير قوي يعني. انا ماليش فيه، انا ريكوست جالي قبلته تمام، بس هي ساعات بتحصل بتبقى تحايل على اوبر، فاوبر بتدي بلوكات في الحتت دي. انا قلت برضك ايه، انصحك عشان تبقى عارف. هرجع لك مع الريكوست الجاي. الريكوست التمام في اوبر بقى لي فتره انا برضك حلوين واقف، بس عادي ما عنديش مشكله عادي. 2 كيلو ونص ب 46 جنيه. شغالين بقى ايه شغل انت فاهم الاربعينات دوت لحد ما نلم ايه مشاويرنا. المفروض النهارده معايا 10 في 5 مشاوير، بس احتمال كده شكلي مش هعمل الخمسه يعني. الوضع صعب والدنيا بالليل بتبقى صعب جدا يعني. انت بتبقى ذكر لما تاخد مشوار بالليل كده اصلا، مع ان الساعه 8 و10 يعني مش بالليل قوي، بس الدنيا مريحه. وانا قافل ديدي مش فاتح ديدي. ليه بقى قافل ديدي؟ لان ديدي من غير ال 8% بصراحه ما تنفعش، يعني مشاويرها ما تنفعش خالص، لازم تشتري ال 8%. حرفيا قله الشغل دي بتخليك عايز تنام. والله العظيم انا من ساعه ما نزلت العميله وانا قاعد فاتح الفيس مش لاقي حاجه اعملها والله. بيجي لي 14 كيلو ب 80 جنيه. انتوا متخيلين يا جدعان؟ 14 كيلو اللي هو المفروض اساسا لو هتاخده ب 10 جنيه ب 140 جنيه جاي لك ب 80 جنيه. انا ماليش دعوه، انا الحاجات الكبيره دي ما بقتش ابص عليها. خدت مشوار 2 كيلو ونص ب 42. انا بتاع ال 2 كيلو ونص وال 3 كيلو خلاص بقى يعني. اللي بيفهم بيريح. حاول تفهم، حاول تفهم من الفلوج ده حاجه، مش هوضح لك اكتر من كده. خليك ذكي، حاول تفهم من اللي انا بوريهولك. حاول تفهم. بيجي لي 12 كيلو 13 كيلو 14 ب 80 جنيه يعني مش عارف اقول لكم ايه يعني. ربنا معانا. ناقص لي ريكوست واحد بس من العشرة اللي هم بتوع التارجت اللي هو 100 واخد 160. مفيش. بص انا فارد الكرسي ونايم حرفيا داخل في نص ساعة مثلا او تلت ساعة. مفيش حاجة خالص. ديدي بقى بص خليكوا بس معايا كده اوريك ديدي بيرن فيه اسعار عاملة ازاي. مش فين ال 11% ديدي بجد والله يعني. انا اسافر بص معلم 9 كيلو ب 58 جنيه. 9 كيلو ب 8 بالعمولة. بص تم قبول الطلب وكمان الطلب اتاخد. يعني كمان اذا الطلب اتنتش فاهم انت، الناس ما بتلحقش تقرا. هو يلا يا باشا، هو عشان شاف الدنيا ميته يلا يا باشا شغالين في ال 11%. انا اروح الصين عشان احس بال 11% يعني ولا مش فاهم؟ بص اوبر ما بينطقش يا عيني والله. اوبر ما بينطق يا جدعان. بصوا ميت كلينيكيا. بص ما فيش. هروح الساعه دلوقتي 9. بص بقى دلوقتي هو الساعه 9. بص بقى انا هروح الساعه كام يعني؟ ربنا يكرمني واروح دلوقتي لان مفيش شغل الدنيا ماتت. فانا عايز حاجه بتنزلني حلوه بقى. فانا وحظي يعني ممكن انزل على طول، ممكن اقعد لي ساعتين لحد الساعه 12 عقبال لما انزل. ربنا يكرم بقى ان شاء الله. خلينا نايمين كده في العربيه. خدت مشوار على ديدي. العميل كان حاطط 32 جنيه. هو مشوار 2 كيلو كان حاطط 32 جنيه. اديته 38 جنيه ووافق. طب هعمل ايه؟ طيب انت قول لي طب هعمل ايه؟ قلت بدل ما انا واقف كده فاهم،
ناخد مشوار وخلاص، لان انا كده كده هدور على حاجه تنزلني، انا خلاص كده انا طلعت من التجمع خلاص بقى، لان مفيش حاجه جوه. جيت هنا عند المستشفى الجوي، تمام، انا واقف هنا كده عند المستشفى الجوي. اوبر دلوقتي جابت لي ريكويست، انا عايز اروح. الطلبيه كام كيلو؟ 35 كيلو بكام؟ ب 160 جنيه، وبيقول لي وجهه اضافيه. انا اعمل ايه بالوجهه الاضافيه يا حبيب قلبي؟ انا مش عايز وجهه اضافيه، انا عايز ماني، عايز كتمنص، عايز فلوس يا حبيبي. انا الوجهه الاضافيه هستفاد بيها في ايه؟ او ليه تجيب لي 35 كيلو ب 160 جنيه؟ يعني بجد احنا في مرار، والله العظيم في مرار. خدت مشوار 6 كيلو ب مش عارف 71 جنيه ولا 72، ب 70 جنيه 6 كيلو في التجمع هنا. ما كده كده بقى الدنيا نايمه ومش لاقي حاجه تنزلني، هفضل واقف؟ ما خلاص بقى اللي هيجي هشوطه وخلاص لحد ما حاجه تنزلني. الساعه دلوقتي 10 و10، انا من الساعه 9 وانا بقول لكم انا عايز اروح، وانا عارف ان انا هقعد لحد 11 12 عشان مش هلاقي حاجه في الوقت ده تنزلني بمبلغ حلو. بيجي الجيزه ب 126 كيلو ولا 27 كيلو ب 130 جنيه. 130 جنيه بقى خدها دي بقى لو الساعه مثلا انا قاعد لحد الساعه 12 واحده بالليل ومش لاقي حاجه تروحني. ممكن طبعا انا وصلت العميله اللي معايا كانت رايحه النرجس، وما فضلتش واقف في النرجس طبعا، يعني ان احنا بالليل خلاص الساعه 10 ونص. فجيت عند الفايف ايه، قلت خلينا عند الفايف ايه وكايرو فيستيفال، في الوقت ده لازم تشغل دماغك يا صاحبي. فانا جاي كده عايز اروح، فانا مروح تمام. فاخدت مشوار بخساره 28 كيلو مش عارف ب 194 جنيه رايح الدقي. انا عارف لو ما بخساره بخساره بقى. ما انا كده كده هروح، فاهم؟ هروح. فقلت اخده معايا، ما انا مش لاقي حاجه بصراحه، انا من الساعه 9 عايز اروح الساعه دلوقتي 11 الا تلت. فانا بالنسبه لي ادي 190 جنيه رضا على فكره. بس ديدي دلوقتي بدا بقى يشتغل، هو ده بقى الوقت بتاع ديدي 10 ونص تبتدي تلاقي ديدي ايه شغال حلو قوي. بس لو معاك ال 8% الدنيا تبقى ايه مظبوطه على الاخر بصراحه. السلام ورحمة الله وبركاته. استاذن حضرتك في الكود؟ 03 تمام 40. تمام. اللوكيشن مظبوط ان شاء الله؟ مظبوط. الحمد لله وصلت الدقي بالسلامة ونزلت العميل. تمام انا في الدقي اهو، يمنا كده الجامعة انا طبعا ماشي. جالي ريكويست رايح العمرانية، مش عارف 8 كيلو ولا كام، والله ما خدت بالي من الكيلومترات، بس هو ب 80 جنيه. انا كده كده رايح العمرانية، فانا مش فارق معايا هو قد ايه. يعني انا كده كده كنت هروح اصلا فاضي من هنا لحد العمرانية. فقلت مصلحة 80 جنيه اخده عند البيت، فاهم؟ بدل ما امشي فاضي المسافة اللي انا همشيها دي، اهو جبت اي حاجة. تمن علبة السجاير اللي انا ما بشربهاش. هرجع لك بقى في الملخص عشان الخص. طبعا يا رجاله معلش بس حصل ميس اندرستاند كده في الريكوست اللي فات. انا قلت لك اللي هو 8 كيلو ب 80 جنيه، لا هو طلع 10 كيلو ب 80 جنيه، يعني الكيلو واقف ب 8 جنيه. تمام. هو جاي هنا ترسه، فانا ترسه من بيتي 3 كيلو، فاهم؟ فكده كده كنت هاجي انا بتاع حوالي من الدق لحد عندي 7 كيلو ولا سكه 7 كيلو فاضي. فمش مهم، ادينا خدناه ظبط معانا برضه كده. هو ده كان يومنا. الساعه دلوقتي 12 الا تلت. الحمد لله حلو، هنروح بدري اهو. عملنا في اوبر 12 مشوار،
وعملنا في ديدي مشوارين الحمد لله. انا مرضي، الحمد لله. طيب عملنا كام كيلو بقى؟ 140 كيلو. 140 كيلو الحمد لله. حلو يعني. انا كده كده في عادتي ما بحرقش. ممكن لو الدنيا ميته تلاقيني اتحركت مشيت. يعني انا النهارده اتحركت مرتين تقريبا او 3 مرات. مشيت مره مشيت 5 كيلو، ومره مشيت 3 كيلو، ومره مشيت 4 كيلو. كل ده فاضي عادي. امشي فاضي بس ما ايه، عشان اروح لمكان اخد منه مشوار حلو، او اروح لمكان فيه ناس في رجلي، فاهم؟ فهو ده كان يومنا. فلو يومنا عجبك هتضغط اشتراك في القناه عشان يوصلك منا كل جديد، عشان اوريك حياتك الكابتن في الشارع بتبقى عامله ازاي، وان هي فعلا حياه متعبه وسط الاسعار المتعبه والمقرفه اللي احنا بنشوفها. كان يوم جميل، كان يوم لذيذ، كان معكم اخوكم عمرو. اهم حاجه في الموضوع ده كله انك تذكر الله وتصلي على النبي. اشوفك في فلوج جديد ان شاء الله. ما تنساش اللايك. سلام.